شاهد ماذا فعل الأمير محمد بن سلمان بالحجر الأسود أثناء زيارته للكعبة المشرفة. مفاجأة تهز العالم، كما سنعرض لكم في نهاية الفيديو حدثاً مذهلاً سيدهشكم. ولكن قبل أن نبدأ نرجو منكم دعمنا بالضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة، ولا تنسوا الاستغفار والصلاة على رسولنا محمد. الحجر الأسود، ذلك الحجر المقدس الذي يعد أقدس حجر على وجه الأرض وأعظم كنز في الكعبة المشرفة. يقع في الجهة الشرقية من الركن الأيمن للكعبة المشرفة، ويرتفع عن الأرض بمقدار 1.5 متر. ويقال إن الحجر الأسود كان ناصع البياض، لكنه اسود بفعل خطايا بني آدم. وكما قال النبي: نزل الحجر الأسود من الجنة وهو أشد بياضا من اللبن فسودته خطايا بني آدم. والآن دعونا نكتشف أسرار هذا الحجر العظيم، ونتعرف على ما قام به الأمير محمد بن سلمان والمفاجأة العظيمة التي ستذهلك إذا قبلته. سبحان الله، إن الحجر الأسود ليس مجرد حجر عادي، بل هو حجر نزل به جبريل عليه السلام من الجنة ليكون شاهدا على توحيد الله وزينة لأقدس بيت على وجه الأرض، الكعبة المشرفة. ماذا سيحدث لك إذا قبلت الحجر الأسود؟ إن تقبيل الحجر الأسود ليس مجرد عادة، بل هو استشعار لعظمة شعائر الله، فهو حجر من الجنة، والتبرك به يطهر القلوب ويزيل الخطايا. قال النبي: ليبعثن الله يوم القيامة له عينان يبصر بهما، ولسان ينطق به يشهد على من استلمه بحق. تخيل أن الحجر الأسود سيشهد لك يوم القيامة. وقد جاء في الحديث: إن مسح الحجر الأسود والركن اليماني يحطان الخطايا حطا. ماذا فعل الأمير محمد بن سلمان بالحجر الأسود؟ في مشهد لم يكن متوقعا، وأثناء زيارة الأمير محمد بن سلمان للكعبة المشرفة اقترب من الحجر الأسود وقبله بكل خشوع. ولكن المفاجأة الكبرى كانت عندما دخل إلى جوف الكعبة، حيث أمسك بقطعة قماش بيضاء وبدأ بتنظيفها بنفسه في موقف أثار إعجاب الملايين. قصة العالم البريطاني الذي أسلم بسبب الحجر الأسود في قصة حقيقية مذهلة. أرسل الغرب عالما لسرقة جزء من الحجر الأسود وفحصه، وبعد تحليله كانت المفاجأة الكبرى: إنه نيزك نادر لا يوجد مثله على وجه الأرض. أعلن العالم إسلامه ودون قصته في كتاب شهير يدعى رحلة إلى مكة. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة.